ما تخليش الفراغ يلعب بدماغك، سلي نفسك بكيس فرقع علوز، عندك بطعم الجبنه، كاتشب، شطه وليمون، شوف انت بقى فرقع علوز فرقع الفراغ. ودلوقتي ممكن تلاقي في اكياس فرقع كوبونات تكسبك بيتش باجي او بلاي ستيشن او ملايين الاكياس، شوف انت بقى العرض ساري. اعزائي مشاهدي قناه هرم مصر، نلتقي معكم اليوم في حلقه جديده مع دكتور علي ابراهيم مؤسس بصمة الشخصية، لنتكلم اليوم عن الوظيفة أو القطاع الوظيفي. فنرحب بالدكتور علي، وعايزين نتكلم مع حضرتك النهاردة عن الوظيفة. علشان فودي بتقدم لنا أكلات بيتي مصرية معلبة بتتجهز في أقل من 5 دقايق. افتح، سخن، كل. الله، فودي خضار متنقي بالوحدة، ما فيهوش أي مواد حافظة وبطعم الأكل البيتي. فودي يتحب. عايزين نتكلم حضرتك عن نظام قياس درجة الصلاحية للوظائف وتحديد الاحتياجات التدريبية الفعلية. أولا بداية احنا بنتكلم عن القطاع الوظيفي، والقطاع الوظيفي ده فيه 6 برامج رئيسية، أولهم الصلاحية الوظيفية اللي حضرتك ابتديت فيه دلوقتي. أول حاجة في القطاع الوظيفي نشوف مدى الصلاحية الشخصية للوظيفة. يعني أنا ممكن عندي يكون 10 الوظيفة بشكل عام. وبشكل خاص عندي وظيفة متقدم بيها 10 وكلهم السي في بتاعتهم واحدة. كيف أختار؟ هنركن السي في وهنعتمد على تحليل بصمة الشخصية. نعم. هنبتدي نحلل ال10 دول بناء على تحليل بصمة الشخصية وعمل مطابقة مع متطلبات الوظيفة اللي هو الجوب ديسكريبشن. هيطلع لنا نسبة الصلاحية لشغل هذه الوظيفة بدرجة مئوية. هنجد حاجة و90، حاجة و80، حاجة و70، حاجة و60، حاجة و50. أهم حاجة إن مدى مطابقة العنصر البشري للوظيفة اللي هو هيشتغلها بصرف النظر عن صلاحيته الفنيه والمهنيه. ازاي حضرتك بقى بتقيسها؟ بالظبط. انا الاول باجي احلل البصمه واطلع ال 12 مكون بتاع بصمه الشخصيه، الانطباع الاول والثاني والثالث والرابع، ودرجه قوه الشخصيه، ودرجه اتساع الافق، ودرجه عمق الادراك، ودرجه الاتزان الفعالي، ودرجه وبعد كده بندخل على المدخل ونقطه الارتكاز ونقطه القوه ونقطه الضعف. بناخد ال 12 حاجه دول ونبتدي نطابقهم بمواصفات الوظيفه. بناء على المطابقه دي بيطلع لنا هذا الشخص مطابق لهذه الوظيفه بدرجه كذا في المية. نعم. تمام؟ بصرف النظر عن السي في بتاعته، يعني ممكن السي في بتاعته تبقى عاليه جدا ولكن صلاحيته الوظيفيه تبقى منخفضه. وكده مش هيأدي كويس. لان احنا محكومين برضه بالاداء. اللي هيأدي هو العنصر البشري. فهيأدي بشريا لابد يكون عنده صلاحيه وظيفيه في شخصيته. طب هل هذه الصلاحيه، احنا لو اتكلمنا عن اتكلم حضرتك عن وظيفه عاديه، طب هل بتختلف هذه الوظيفه العاديه عن كونها لاحد المديرين؟ تمام. احنا دائما وابدا بيحكمنا حاجتين، بيحكمنا الجوب ديسكريبشن اللي هي متطلبات الوظيفه، طبعا متطلبات وظيفه المدير غير الموظف العادي. نعم. وانا باجي بناء على هذه المتطلبات بطابق تحليل بصمه الشخصيه بتاعت الشخص المرشح ان يكون مديرا، وبالمطابقه دي بتطلع لي النسبه المئويه للصلاحيه لشغل هذه الوظيفه من الناحيه الشخصيه، مش من الناحيه المهنيه ولا الناحيه الفنيه. طيب لو اتكلمنا عن الاتش ار اللي هو اهم عنصر في الوظيفه، ايه المفروض ان هو يقوم بدوره نحو اختيار الشخصيات؟ احنا بندي وسيله مساعده للاتش ار. احنا بالظبط كاننا احنا معمل تحليل بصمه الشخصيه، فهو بيبعت لنا الحاله بنبعت له التحليل بتاعها. بناء على التحليل بتاع الاشخاص الموجودين بيبتدي هو يبني شغله وبيبني احكامه بناء على هذا التحليل. زي الطبيب، الطبيب ليه رؤيته وليه عمله وليه تشخيصه وليه تقديره، ولكن بيستعين بمعمل التحاليل عشان يقدر يبني موقفه التشخيصي والعلاجي والتقييمي بناء على التحاليل. فاحنا بنديله ماده كانها ماده تحليل
طبيه بنديها له، بس ماده تحديد بصمه الشخصيه عشان يبني عليها شغل. ده بالنسبه للاتش ار. تمام. طب لو جينا اتكلمنا برضو عن جوانب اخرى في الوظيفه اللي هم نقول الاداره، كيفيه التعامل مع الاداره. تمام. دلوقتي احنا بيحكمنا 5 برامج اخرى. في برنامج الثاني اسمه برنامج الكفاءه العمليه الفرديه، ان احنا بنعمل قياس وتصحيح لكفاءه الشخص ده في الوظيفه وهو شغال لوحده. وبعد كده لو عنده هو عيوب او حاجات منخفضه ببرنامج تدريبي مختصر بنرفعها له. وبعد كده بندخل على البرنامج الثاني اللي هو قياس وتصحيح الكفاءه العمليه الجماعيه، اللي هو شغال في وسط مجموعه. بنشوف لو هو عنده مشكلات في الاداء بنصلحها له بنرفعها له عشان يبقى اداؤه الجماعي مرتفع. بعد كده اي شخص في اي وظيفه وفي اي عمل بيتواجه ب3 ازمات. اي انسان من اقل وظيفه لغايه اكبر وظيفه في البلد، اللي هي ازمه محدوده وازمه متوسطه وازمه كبيره. كل الناس معرضه لكده. فاي موظف معرض يواجه ازمه من ال3 دول. فاحنا بنقدم له 3 برامج لهذه الازمات. برنامج قياس وتصحيح مواجهه واداره الازمه المحدوده، برنامج قياس وتصحيح مواجهه واداره الازمه المتوسطه، قياس وتصحيح مواجهه واداره الازمه الكبيره، عشان يعرف يتصرف مع هذه الازمات ويجيب احسن نتائج ممكنه فيها. طيب حضرتك لو خرجنا كده الى الشركات اللي هي بتعمل تدريب للعاملين وللاداره وللمصانع والحاجات دي كده، يعني نقدر يعني نعمل ايه مع الشركات دي، وايه الشروط الواجب توفرها اساسا في هذه الشركات لتأدية دورها؟ طيب احنا بنقدم خدمات مساعده لهذه الشركات، سواء اللي بتختار العماله او اللي بتوظف العماله. نعم. فاحنا بنقول لهم اول حاجه بنقدم لهم خدمه البحث عن الصلاحيه الوظيفيه، مدى درجه او النسبه المئويه للصلاحيه الوظيفيه، لان السي في لوحديها لا تؤهل لشغل الوظيفه، لكن العنصر البشري يمثل 90% من اداء الوظيفه، لان هو اللي هيأدي، البشر هو اللي بيأدي، فهو بيأدي ببصمه شخصيته بالعنصر البشري بتاعه. فاول حاجه ان احنا بنحدد الصلاحيه الوظيفيه الشخصيه، ادي اول خدمه بنقدمها. بعد كده بنتعاون معاهم سواء في اختيار العماله او في توظيف العماله، ان احنا بنقيس مدى الكفاءه العمليه الفرديه، ونقول لهم ازاي برامج التصحيح بتاعتها من الناحيه الشخصيه مش من الناحيه الفنيه ولا المهنيه. هم بيشتغلوا في تراك واحنا بنشتغل معاهم في تراك موازي. ما بتتدخلش حضرتك في نوعيه التدريب نهائي. نوعيه التدريب المهني والفني لا نتدخل فيه، احنا بنركز على العنصر البشري. احنا بنرفع كفاءه العنصر البشري عشان يواكب الناحيه الفنيه والمهنيه. لان لو حصل ان الناحيه الفنيه والمهنيه عاليه والعنصر وكفاءه اداء العنصر البشري منخفضه، هيبقى كانه بيعرج، كان مكتب او ترابيزه جزء منها واقع مش هتستقيم. احنا بنحاول ان احنا نعمل توازي وتساوي ما بين الناحيه الفنيه والمهنيه والناحيه الشخصيه. وبالمناسبه الافلاس في الشركات الصغيره والكبيره والدول مرتبط فقط بالعنصر البشري. ما احنا عايزين نتكلم على الناحيه الاقتصاديه في الشركات بقى. يعني احنا لو اتكلمنا دلوقتي عن كيفيه التوظيف، طب المشكله الاقتصاديه بقى في الوظيفه نفسها. تمام. الوظيفه هنا احنا عندنا مشكلتين، الكفاءه العمليه الفرديه والجماعيه، دول امرهم سهل. طيب ايه بقى اللي بيوقع في الشركات اقتصاديا؟ الازمات. نعم. انت طول ما الامور ماشيه عادي بالنسبه لك مفيش مشكله. طب لو ظهرت ازمه غير متوقعه، هي ممكن تسقط المؤسسه. ازاي؟ لو انا غير مؤهل، المدير او الجي ام او الاداره العليا غير مؤهله لمواجهه واداره الازمات، الازمه محدوده او متوسطه او كبيره. طيب مواجهه واداره الازمات بعيدا عن علم اداره الازمات،
لا، احنا بنتكلم مواجهه واداره الازمات من الناحيه الشخصيه ومن الناحيه البشريه ومن ناحيه العنصر البشري، لان العنصر البشري هو اللي بيواجه، مش الناحيه الفنيه والمهنيه هي اللي بتواجه، البشر هو اللي بيواجه. فلو البشر ما عندوش كفاءه مواجهه في اداره الازمه المحدوده والمتوسطه والكبيره شخصيا وادائيا، هيوقع كل حاجه حتى لو الناحيه الفنيه والمهنيه على اعلى مستوى. طيب كيفيه مواجهه الازمه مع عنصر الاداره العليا اللي هو صاحب العمل او رئيس مجلس الاداره، كيفيه التعامل بقى؟ ايوه. انت قصدك تعامله هو مع العاملين؟ مع العاملين. تمام. هو المفروض انه لازم يستعين بمؤهلات العنصر البشري، لان العنصر البشري هو العنصر المؤثر في اي اداء على وجه الكره الارضيه. فمهم جدا في الاختيار الاول، الاختيار مهم قوي انه يختار طبقا للصلاحيه، وهيلاقي عنده عده صلاحيات، الناحيه الفنيه والمهنيه واحده، ولكن عنده صلاحيه شخصيه مختلفه، حاجه و90 حاجه و80 حاجه و70. طب هو افضله في العمل ياخد الحاجه و90، لان كده هيسند الناحيه الاداء الشخصي مع المهني والوظيفي والفني. ادي حاجه. الحاجه الثانيه لازم يدرب العناصر البشريه تدريب بشري وشخصي على الكفاءه العمليه الفرديه لوحده، ازاي يؤدي بتركيز عالي بكفاءه باتقان كل دي عوامل شخصيه، وازاي يؤدي جماعيا بتعاون وبفدائيه وبتضحيه وبايجابيه وبمشاركه وبعطاء، كل دي حاجات شخصيه. ثم يدرب الناس جميعا، يدربوا على مواجهه واداره الازمات المحدوده والبسيطه والكبيره. من ضمن الازمات المحدوده ازمات العاملين مع بعضهم، دي تؤدي الى تدمير العمل وتخريب العمل اذا لم تدار بطريقه صحيحه من الناحيه الشخصيه والنفسيه. عايزين بقى العكس، اللي هو التعامل الاداره مع العاملين ايضا. وازاي في النهايه اقول ان منظومه العمل دي للشركه دي او المؤسسه دي ناجحه؟ ازاي ابني نجاحها او فشلها على بنود ايه؟ تمام. زي ما احنا عارفين ان العنصر البشري يمثل 90% من اي منظومه على وجه الكره الارضيه. تمام. وهو اللي بينجح المنظومه وهو بيسقط المنظومه. بالمناسبه نقف هنا بس عند 90%. طب ال 10% دول ايه؟ ال 10% دول ناحيه ماديه وفنيه ومهنيه. تمام. اتفضل. انا بتكلم عن النسبه والتناسب. اتفضل. لان الذي يقود هو البشر. ايوه. الذي يفكر هو البشر. الذي يواجه المشكله ويوجد الحل هو البشر. نعم. فهو 90%. ولذلك لازم نركز على العنصر البشري. وقلت لحضرتك الافلاس مربوط فقط بالعنصر البشري، مش مربوط باي عنصر تاني خالص. يعني ده حضرتك عن العنصر البشري، اذا هو العلامه البارزه في تكوين الشركات والمؤسسات. بالظبط. طيب النهارده عايز حضرتك تجاوبني عن ازاي اقدر اقول على الشركه دي ناجحه ودي فاشله. تمام. شوف حضرتك بمنتهى البساطه، احنا عندنا في علم تحليل بصمه الشخصيه في حاجه اسمها بصمه المنشاه او بصمه المؤسسه او بصمه التجمع البشري. بتعتمد على ايه؟ بتعتمد على ايه؟ انا لما بدخل للمؤسسه او المنشاه وابتدي افحص هذه المؤسسه وبشوف كيفيه تعامل الناس مع بعضهم ومع العملاء، بطلع لك البصمه اللي بتقول لك ان المؤسسه دي ناجحه او غير ناجحه. كل نتائجها ايجابيه او في نتائج سلبيه مؤثره. يعني من الممكن جدا ان تكون هناك نتيجه سلبيه في التعامل البشري تؤدي على المدى البعيد الى افلاس هذه المؤسسه. دي هتبقى عنصر طارد لكل العملاء وكل الناس المقبلين على هذه المؤسسه. مع الزمن هتقع. لكن لما يكون العنصر البشري في تعاملاته جاذب نتيجه صلاحيته الوظيفيه وصلاحيته الشخصيه وادائه العالي، كل ما هذه المؤسسه ستكبر وستصبح عملاقه مع الوقت. دكتور علي، بنشكر حضرتك على هذه الايضاحات في قطاع الوظيفه،
ونلتقي مع حضرتك إن شاء الله في حوارات أخرى عن حاجات تانية في علم بصمة الشخصية. أعزائي مشاهدي هرم مصر، كنا معكم ومع دكتور علي إبراهيم مؤسس علم بصمة الشخصية، وإلى أن نلتقي معه إن شاء الله في حلقات أخرى، لكم مني ألف تحية. شكرا وإلى اللقاء. لا كان دي جنان، توت تفاح وفراولة كمان، دملة الطعم حكاية، آكل منها ما أقولش كفاية. دملة طعمها حكاية، أنا وصحابي وكل الشلة، طعم حياتنا أحلى بدملة، ناكل منها كتير وننقنق، أنا عن نفسي باكلها وأروق. دملة بالتوت والتفاح والبرتقال والفراولة، تاكلها وتتسلى، تاكلها مع الشلة